ال vlog تاع اليوم راح نكتشفوا مع بعض فيفا سوبر ماركت المتواجدة في بارك مول سيتيف، وراح نعيشوا الاجواء مع بعض. بزيادة عن هذا راح نوري لكم كامل المزايا اللي فيها واي حاجة تخص العائلة الجزائرية. تابعونا. السلام عليكم، مرحبا بكم متابعين قناة صافلوكس، ان شاء الله تكونوا bien، صحتكم لاباس. طولت عليكم بزاف، ما درت لكمش les vlogs، سامحونا بزاف، سامحونا وسامحونا وسامحونا. اليوم ال vlog تاع اليوم راح يكون مختلف شويه، راح ندير لكم نكتشفوا مع بعض grande supérette اللي كاينه في سطيف، اللي جاية في بارك مول باسم فيفا. Supérette ثاني ما شاء الله، من فيها كلش، اي حاجة تخطر في راسكم تلقاوها في فيفا. والحاجة المليحه c'est que اليامات هذو راهو قريب المولد، يسمى راح نلقاو عفايس بزاف بخصوص المولد النبوي الشريف. الحاجة المليحه في فيفا c'est que كل يوم كاين mise à jour، كل ما تجي par exemple الموسم يجي معاه حوايج. Donc تبعوا معنا، ابقاو معنا في الفيديو، وبلا ما تنساو j'aime و commentaire وبارطاجيو la vidéo ودعمونا باش هكذا خطا جاي ما نزيدش نطول عليكم هذا المدة كامل. Et voilà، رانا دخلنا للمركز التجاري بارك مول سطيف اللي ما كانش اللي ما يعرفوش في الجزائر، والمكان اللي رايحين ليه حنايا جاي في الطابق الارضي اللي هي supérette فيفا. Donc بقاو معنا في الفيديو، نديروا الطريق كيف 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 تروحوا لها. انا دوكا رانا في الطابق الاول، voilà تجي منا تقابلكم هذه هكذا تاع nougat، هذا اللي منا. Voilà تهبطوا الهبطه هذه منا. ال côté هذا منا تجيكم تاع les jeux تاع الطابق السفلي، هما راهي à gauche منا، تجيو à gauche هكذا وتهبط تجيكم à droite فيفا. رانا دخلنا لل supérette فيفا. Déjà اول حاجة تقابلكم منا كاينين les électroménagers، voilà كيما راكم تشوفوا لهنا بلاصة كارت اسمها تاع التليفونات، اي حاجة تحتاجوها في التليفون تلقاوها في ال côté هذا. Voilà نعاونك منها. هذا ال côté تاع les électroménagers اللي قلت لكم عليه. Voilà لهنا بلاصة les jeux كيما راكم تشوفوا، les manettes بلاي ستيشن، les jeux، اي حاجة تخص les manettes، اكس بوكس، voilà كلش، ها les amplis، les baffles. و les marques اللي كاين لهنا غير الملاح، سما مولينكس، بوش. Voilà لهنا بلاصة ال froid، les frigos. Voilà les micro-ondes. شوفوا لهنا بلاصة les TV، ربي يبارك. ثاني كاين brand ماكسويل، سامسونج. شوفوا هذا ربي يبارك قد هذا pouces ايوب 75، ربي يبارك. ها لهنا ثاني des prix ملاح في الصيف، ماشي من دوك اللي يجي كي يجي الصيف يزيدوا، ولا des prix والله غير ملاح raisonnables لهنا في فيفا. اسمع، اللي يحب قضيان مليح هكذا يجي يقضي طول منا من فيفا ويهني روحه. حاجة المليحه اللي داروها فيفا، توفر الكتاب المدرسي، ها كيما راكم تشوفوا، وبسعر الديوان الوطنيه، ها des prix raisonnables كيما تلقاهم في تاع الديوان الوطني. كاين اطوار كامل ها. Voilà، كاين ربي يبارك بكثرة، سما quantité كاينة. كاينين les blouses ثاني منا garçon، يعني garçon fillette. تاع ال fillettes ما نعرف وراو حاطينهم منا، ما كانش. هنا ال côté تاع الاواني المنزليه، كاين ثاني كل حاجة تحتاجها في الدار تلقاها لهنا. Voilà، و les prix ثاني ملاح. شوفوا les couleurs، ربي يبارك. وكل quartier كاين فوق لهنا الحاجة اللي تميزو. Voilà، تلقاوها مكتوبة لهنا، كما هنا مستلزمات المنزل، اي حاجة تحتاجها في المنزل تلقاها لهنا. تسمى هاد العفسة تعاونكم باش تعرفوا وين راكم دوروا. Les assiettes، voilà. حاجة المليحه كاين mise à jour كل يوم، سما كل يوم يجيبوا حاجة جديده، مش نفس السلعة تبقى لهنا. Voilà، côté هذا ثاني له. Voilà، voilà، كيما الفنجال هذا la pièce 18000. ها شوفوا هذا ثاني، ربي يبارك. شوفوا هذا ثاني تاع قهوة، ربي يبارك. ها les couleurs كامل. عجبني ال côté هذا ثاني تاع لهنا تاع les affaires. ها و les prix، صدقوني يا غادي prix مليح خير من تاع المكتبات، وكاين les choix، سما les choix في كلش. Par exemple نفرضوا زعما المدور، المدور ما تلقاوش غير موديل واحد برك، تلقاو من اي زعما article تلقاو plusieurs modèles. اها شوفوا لهنا ثاني، لهنا ال côté تاع les stylos، les couleurs كامل. بازيو لي على la marque هذه تيكنو، مليحة بزاف، اي disponible لهنا في فيفا la marque تيكنو. عجينة تاع بكري، يامات زمان. ربي يبارك. حوايج تسمى صح، ما شاء الله. هذه ما فهمتهاش، الله ما فهمتها وشني، بالك دفتر مذكرات ولا كراريس. طيب جنت. المهم ال côté هذا كامل اللي هنا côté تاع الادوات المدرسيه، ها كيما راكم تشوفوا، ها القصص. ننصحكم كامل تجيو لهنا تشريو الادوات تاعكم لولادكم منا، parce que les prix راني قلت لكم raisonnables وخير من المكتبات. والحاجة المليحه الثانية راهم دايرين تخفيضات في كلش، وين تروحوا تلقاو هذه تاع البلاكه تاع promotion.. شوفوا هاد les chaises تاع بحر، تاع قعدات هكذا. الناس اللي تحب الحطه والكلاسيك. وهنا وصلنا لكم لل côté تاع وين قلت لكم الحوايج اللي دايرينهم تاع المولد كما راكم تشوفوا. دوك ندير لكم caméra arrière باش تشوفوا بال bien معنا. Voilà، بسم الله، شوفوا الجمال، ربي يبارك. شوف هذا هنا شمع. هاي ليك. هذا بخور، بخور ثاني مديرينو شي وين نيشم فيه ريحته، ربي يبارك ما شاء الله. ها هم دايرينو هنا. ها بخور Signal تاع ايامات زمان، هاو بكثرة ال Signal بين الله. ال prix تاعو قداه؟ 16000 لل paquet. وهذا ما تدخل فيديو caméra arrière باش يبان فيديو bien. كيما راكم تشوفوا جابوا les accessoires تاع المولد كامل ما شاء الله. اروح تشوف كاين هذو تاع الديكور، شوفوا ربي يبارك. La pièce ب 42000، حاجة مليحة تاع حطه. شوفوا هذو كاين بخارات هذو ثاني، ربي يبارك. بخار هذه يا اخي normalement. ال LED هذا ثاني، شوفوا ربي يبارك الحطه. انا قلت لكم Viva toujours mise à jour، اي موسم يحطوا فيه عفسه تليق بيه. شوفوا هذه ربي يبارك، شوفوا الجمال، شوف بخار هذه. ها فيها ثاني les modèles كامل. شوفوا هذه ارويز نعطيهم. شوفوا ال LED هذا ثاني يعني disponible partout. نعطيهم هذا. شوفوا هذا ثاني مولود، يا مولود، مولود النبي. Bon كاين هذا ثاني، نعرف شنو هذا. ما شاء الله، هذه ثاني مليحة. هذه فيها les couleurs ثاني، فيها الروج، فيها ال noir. هايلة هذا تاع البخور. شوفوا هذه ثاني ربي يبارك، تحفة فنية. Voilà هذه هذا اللان côté cosmétique، فيه كامل les produits ثاني cosmétiques homme femme. Côté femme لهنا cosmétique ثاني. وهنا côté parfum، خاوتنا عنده meilleur parfum لهنا، ربي يبارك، meilleur parfum في المول. هاو عند حبيبنا، قول لهم مرحبا بكم. والله غا meilleur parfum. شوفوا عمرتها البارح برك déjà. هاي هاي والله غا البارح برك. Voilà ها وتلقاو عنده كامل ثاني les parfums اللي تحبوهم، soit homme ولا femme. اها voilà هذا ثاني des produits كامل français. Voilà يا راهو ال côté اللي هنا ال quartier هذا تاع cosmétique، soit من كل shampoing، après-shampoing، gel douche، les parfums، les produits، كلش كلش، اي حاجة تلقاوها لهنا. هاي نروحوا ال côté bébé لهنا، اي حاجة تخص ثاني ال bébé تلقاوها في ال quartier هذا. L'équipe ما دوك نصور لكم ال supérette كامل كيما راهي واش فيها. سمعني ندير لكم مقتطفات برك، هي مليحة كي تجيو تزوروها وتدوروها، خير خير من تشوفوا كلش الليل. هاي لا انا côté lait. ثاني les modèles كامل تلقاهم من لهنا تاع الحليب. اها les shampoings تاع les bébés، les poudres، كلش. ربي يبارك، بلادنا شابة صح، فيها كلش. هاي ليك. وهنا côté لعشاق تربية الحيوانات كيما راكم تشوفوا، les cages تاع القطوط لهنا. Voilà les ceintures ثاني تاع القطوط وتاع حاشاكم الكلاب اعزكم الله. حاجة مليحة ثاني الاذان كي يذن تسمعوه ثاني لهنا، وكاينه مصلى قريبه له نروح نصلي ان شاء الله. ماكله تاع القطوط، اي حاجة سما تخص القطط والكلاب، اي حاجة تخصهم تلقاوها لهنا. شوفوا ثاني les côtés تاع les valises لهنا ثاني، غير les marques Dior، Gucci. لازم لقينا لهنا حوايج تاع مولد كيما راكم تشوفوا. شمع بكل الانواع. Voilà. هنا ثاني côté vêtements bébé، soit les nouveau-nés ولا الكبار شوي. ثاني لهنا les articles كامل اللي يخصوا ال bébé، soit biberon soit sucette. شوفوا هذه. ربي يبارك. شوف كيفاه جاي. شوفوا هذا la baignoire هايل. كيما قلت لكم في اي quartier تلقاو الورقة اللي واش فيه، زعما بلاكا واش فيه ال quartier هذا وبال numéro ثاني. Par exemple تبحرت والله ما لقيتش كيفاه، تعيط صاحبك تقول له راني في ال numéro 22، numéro 4، 5، 6، 7، 8، ومازال طويله، ربي يبارك. شوفوا ال côté هذا ثاني تاع Viva Bio. هذا ال côté اللي هنا فيه اي حاجة صحية يحتاجوه اللي يونطرينيو. Voilà. سما اي حاجة لهنا صحيه، جماعة l'entraînement كامل لهنا. كاين هذه ثاني. ربي يعاونك اخي. هذو كامل تلقاوهم sans sucre، اللي تاع بالشيكولا، بصح نعرف تلقاو نسبة السكر تاعهم قليلة ولا ما كانش طول. لا انا كي خلصنا الفوق من ال côté فوقاني، دوكا جا ال côté تاع ال ravitaillement كيما حنا نقولوا في السطايفيه، سوا من حليب، من بقوليات، من كلش، قهوه، شواكل، gâteau، les l'OMO، الحليب، اسمها اي حاجة كيف يقولوا مستلزمات البيت، مستلزمات الطبخ ثاني بصفة عامة. هاي وكاين les modèles كامل والانواع كامل و les couleurs كامل كيما راكم تشوفوا، ربي يبارك. شوفوا تحفة فنية عن بالك كي تشوف هكذا ال côté هذا مستف هكذا كامل. مخبزه ثاني هذه باكيري. كما قلت لكم côté تاع الحليب، les jus، غازوز، كلش. شنو ال côté هذا برك بزاف، فيه بزاف حوايج، ما نقدرش نصور لكم كلش، راني هكذا ندير خفيف برك. ها انا côté تاع الفارينه، وكيما على بالكم مادام نعت لكم côté فارينه، سما لهنا ال côté هذا كامل، الجدار هذا كامل راهو فارينه. هذه هي عقلية فيفا. Par exemple دوكا لهنا هاي لقيتو العفسة هذه، ما نعرفش شنو هذه، سمن. ال côté هذا كامل تلقاوها سمن لهنا. ها voilà، دوكا رانا في اخر نقطة تاع فيفا اللي هي تفينيوها لهنا بالخضره، الخضر والفواكه. ها هذه هي اخر نقطة لها في فيفا. استغفر الله، مازال ال côté الاخر اللي فيه الدواجن والجبن، فيه العفايس كيما هذو. ها لهنا côté تاع التوابل. Voilà، هاي التوابل ثاني كامل اللي تحتاجوهم، les épices كاينين لهنا. سما صورة تعطيكم بلا ما نقول لكم انا. ها حبيبنا قايم بها من، يا ربي يبارك. وال côté دوكا رانا رايحين ليه، اخر نقطة في فيفا، هاي اخر نقطة، هاي ما كاين بعدها والو. هذا ال côté اللي هنا معروف بالاسماك واللحوم والدواجن. شوفوا الاسماك اللي كاين لهنا، كاين يسمى les modèles كامل تاع الحوت. دوك نعطيكم caméra arrière باش تشوفوا خير وخير. Voilà، ها كاين كلش، كاين l'espadon، كاين ال merlan، كاين الكروفات. هذا l'espadon، هذا واسمه كالامار. كبار هذا. كالامار. كاين كل انواع سما الاسماك كيما راكم تشوفوا، كيما قال لك القرش وتلقاوه. هاي ال shark كاينه هذه. شوفوا ثاني كفته مجمده congelée. هاي هذا ما نعرفوا شنو، كباب بقري، ها congelé ثاني. اها هاو ال merlan congelé ثاني، ادي طول طيب. ها وعليكم. Voilà، كانت هذه جولتنا في supérette فيفا، hypermarket ب l'anglais. ان شاء الله تكونوا شفتوا معنا واستفدتوا معنا، وان شاء الله تكون عجبتكم كيما راهي عجبت سطيف كامل و en général الجزائر كامل راهي يجي لهنا تقضي منا. و les prix كيما على بالكم، prix ربي يبارك raisonnable تاع الصح. سما اللي عينه في قضية كبيرة يجي يقضي منا، سواء في اي عفسه كما كنتوا تشوفوا ذوين. المهم مرحبا بكم عندنا في سطيف، وان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا بالفيديو، وسلام. بلا ما تنساو j'aime، commentaire، partage، ضغط على زر الاشتراك باش هكذا اي فيديو نديرها تلحقكم. هيا سلام.